ربنا اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مبارك لكم ايها السادة الكرام مولد خير الانام محمد واله الكرام. اللهم صل على محمد وآل محمد. انا لا املك نبضا ليس فيه انا لا املك الا هو غرابا فطرتي عشق اليه عشق النبي المصطفى والهوى نبض بصدري يتنامى. من انا ان لم اكن اهوى محمد. وأكن في حبه ذبت هياما فلو الدنيا خلت من نور طه قلت ساءت مستقرا ومقاما. الشعر فيك وفي مديحك يصعب والموت من عد المناقب أقرب. أطوي الدجى يقظا أعالج لوعتي في القافيات وفي البحور أقلب وأدير طرفي للسماء بحسرة. يا خالق المختار هبني أكتب وامدد فإن القلب عذب بالهوى وأجل حب ما به يتعذب وأجله إن كان حب محمد. أجل حب ما به يتعذب وأجله إن كان حب محمد. من لله بوده نتقرب هذا وليد النور فهو المصطفى هذا حبيب الله هذا الأنجب هذا الذي بلغ العلا والمنتهى ودنا من الرحمن فهو الأقرب هذا الذي خلق الفسيح بنوره فغدا بكل مجرة يتشعب فأنار كل الكون بعض ضيائه حتى توارى في الضياء الغيهب. هذا وما زالت تصيد مقصرا في مدح من آثاره لا تنضب خير الورى قرا ووجه جلاله ولنوره كل الخليقة تنسب لبهاء مقدمه البسيطة مهدة ولأجله رفع السماء الأرحب. ما كان للأملاك آدم قبلة لو لم يكن في صلبه يتقلب. خير الورى طرا ووجه جلاله ولنوره كل الخليقة تنسب لبهاء مقدمه البسيطة مهدة ولأجله رفع السماء الأرحب. ما كان للأملاك آدم قبلة لو لم يكن في صلبه يتقلب. آباؤه خير الأنام بفضله كل يبشر بالنبي ويرقب حتى تبلج للأنام ضياؤه نور وحسن للعقول مسلب نور بغرته تفرد للهدى كالشمس إلا أنها لا تغرب. مكنون علم الله فاض غديره يملي على علم الزمان ويسكب. وأتى الرسول مبلغا ولربه يهدي وبالخلق الكريم يؤدب. نور بغرته تفرد للهدى كالشمس إلا أنها لا تغرب. مكنون علم الله فاض غديره يملي على علم الزمان
ويسكب خلع الإله على النبي جماله فغدا لأحمد كل حسن ينسب وأتى الرسول مبلغا ولربه يهدي وبالخلق الكريم يؤدب يدعو إلى التوحيد والإسلام والتسليم والنهج الذي هو أصوب يفني الضلال من القلوب بهديه يمحو الظلام بنوره ويغيب فأقام شرع الله دينا قيما بالرغم أن من بالنفاق تنقبوا وتخالهم درا ظواهرهم وكالشهد النقي لسانهم أو أعذبوا وإذا خلوا لإلههم كشفوا العداوة بينهم وعلى النبي تألبوا ومضى الزمان وغاب نور المصطفى فاستكبروا وبما أتاهم كذبوا خانوا وصية أحمد بوصيه وإليهم فرض الخلافة أوجبوا جبلوا على الغدر الذميم وقابلوا الإحسان بالإيذاء حيث استأذبوا وتظاهروا بالإثم والعدوان والإقصاء في آل النبي وعذبوا فتزاحموا وتكالبوا وتطاولوا وبحقدهم دار الجلالة ألهبوا طبعوا عداوتهم بخد وديعة الهادي وصدر الدين بغيا خضبوا عذرا رسول الله إنك الجراح قصيدي المتألم المتعذب ما أنصف أبدا ذوي القربى الذين لأجلهم رب البرية يغضب صبت على الآل الكرام مصائب من هولها عرش الجليل مصوب للحشر حتى يبعث الله الذي عن آله كل الظلامة يذهب للحشر حتى يبعث الله الذي عن آله كل الظلامة يذهب هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه غفور رحيم وتواب كريم صلى الله عليه وسلم.